اجي اجي نعطيك الدواء، اجي زيد، اجي. خليه خليه. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد ان شاء الله. غدا ان شاء الله بحول الله يا ربي. والله قسم خوتي راني مريضه اليوم، بغيت نعيد عليكم كاملين، الناس اللي كيدخلوا عندي والناس اللي يدخلوا ما كيتواصلوا معايا ما والو، حتى هما كنعيد عليهم وكلشي. كنقول لكم عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة ان شاء الله يا ربي، وبالهنا وبالفرحه والسرور. حنايا اليوم انا ويونس ولدي، الله القسم اخوتي لا سيمانه من داك الفيديو اللي لحت وانا حنا مراضين والله القسم. دابا هاد الحساسية ديال الربيع كتزيد غير تجهاد من ورا الزيتون. حنا جينا تما الزيتون داير بينا والله القسم الى الموت الكحله. دابا راه جينا للطبيب، جبنا درنا انا وياه الاكسجين بجوج بينا، خرجوا له هو هاد الدواء هذا وخرجوا له هادي واحد الرشاشه هادي كترش في الفم بحال الرابوز، وخرجوا له هاد ال sirop هذا. وانا درت له واحد الوحيدة هي في الماء هنايا كتذوب، وانا قالت لي شربي معاه جوج، دابا نشرب معاه جوج حتى نمشي للدار. حنا هاي هنا جينا هنا قريب، وقلت الله تنصور معاكم نعيد عليكم، واخا المهم مريضه نعيد عليكم، ما نقدرش ما نعيدش عليكم. هذا الفيديو غنلوحو بالليل، وكاع اللي تفرج له كنبارك له العيد وكنقول له عيد سعيد، كل عام وانتم بألف خير يا ربي، والله يجعل ربي يعطيكم غير صحتكم، الصحة هي كلشي. والله القسم اخوتي اللي طلبي الصحة، راه الانسان ملي كتجي حتى التنفس الاكسجين ما كيبقالكش، راه كتقول صافي مبقاتش عاد الروح، راه غتخرج في اي لحظة غتخرج. نكملوا معكم الخوت. هنايا جينا دابا للدار، جينا نكملوا عاوتاني هنايا معكم، حيت واحد الفيديو كنت غادي نوريكم فيه حويجات شريناهم ليونس. والله الا اليوم 3 ايام، اليوم 3 ايام حنا كنتوفاو بهاد الحساسية هادي على رقبتي. ايوا جابتنا حتى لهاد النهار، ايوا هاد اليوم كتاب الله اش يدير واحد، الله يجعل ربي الصحة والسلامة. الدواء خوتي كله جبناه والو، هاد الادوية شوفوا شحال دويات، هذا ما نفسخ راه كلشي على الدواء ديالي وديالو. هانتوما درنا بجوج الاكسجين، انا وريتكم الدواء لتحت. شرا له الكسيوه هادي، لا قلت حتى نعيد على خوتي خواتاتي، القسم توالفت بيكم. هانتوما شرا له هاد الكسيوه هادي سروالها. مسكين حتى هو عندي مريض كياكل الدق، الله القسم الا ديما مريض، راه من صغرو هو مريض. هادي هي السروال ديالي الكبيبط، وهاديك السروال زوين اخوتي زوين. وجاب له هادي، قال لك يلاه هي تمشي معايا داك النهار ديال 3 وقيله ولا 2، والله ما عقلت 2 وقيله. كنت مريضه، ما مشيت لا انا لا هو. جابهم له، جاب له عبار ونيشان، قيسناها له جاتو. صراحة هو كيعرف يشري زعما. هادي قبيه بالقب. هادي زوينة اخوتي، هانتوما فيها ال gris من هنايا، فيها ال gris. ايوا الله يخلي لكم نتوما وليداتكم، والله يجعل ربي الانسان غير الصحة والسلامة. عرفتي راه قبيلة قلنا صافي ما يبقاش بوحدو، والله بقينا كنجمعو نجمعو نجمعو حتى مشى السفل صافي، هزنا ودانا للطبيب كيسبب بينا صافي. خوتي هانتوما شرالو حتى هادي، شرالو 3 تبارك الله. والله يجعل ربي يشافيه ويعافيه مسكين، كندير له خاطرو حيت مريض حتى هو، صحته والو، عنده المناعة دغيا كتغلب. الله يخلي لكم وليداتكم وعواشركم مبروكه، ودعيو اخوتي معنا غير نتشافاو. هادشي اللي كنطلبو، ما طالبين حتى حاجة، ما خصنا والو، خصنا غير رحمه الله. هادشي اللي كاين. هادي ديال خوه. هذا شرا راسو، كيبغيوش دابا الولاد 13 عام قالك خصو راسو يشري يعزل، راه شرا راسو الصراحة. هانتوما شرا سروال جين وهاد القميجه. وانا عكوزتي راه جبت ال commande البارح، جبت فيها 15 pièce، دابا نهزو شي وحده وحده من تما وصافي. صراحة راه الصحة اللي كتلبس وكتفرح وكدير كلشي، لا القسم ما بقات لنا لا فرحه لا والو. الله يجعل ربي يدير الخير وكاف. شرا هذا وشرا جوج سبرديلات اخرين راهما تما. ايوا الله يخلي لكم وليداتكم، حنايا نشربوا غير الدواء الله يشافي الجميع. وكنسلم عليكم اخوتي كاملين، وكنقول للاخوات اللي زعما ما بقى لهمش مني الحال ولا راه ما كنخدمش اخوتي في الجروبات حيت مريضه ما كنقدرش، انا عندي خصني الكلمة ونوفي الخدمة اللي خدمتها، خصني نردها في البلاصة نرجعها، وكنضغط على راسي وانا مريضه ما بقيتش قاده، والله ما بقيتش قاده. ما كنخدمش اخوتي مع الاخوات، كنخدم مع الاخوات اللي كيدخلوا عندي بلا groupe بلا والو، من بعيد بلا groupe بلا حتى حاجة، كنتواصلوا وكنخدموا بعضياتنا. الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف، الله يحفظكم ودعيو معنا، وعيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والهنا والمغفرة يا ربي، وتقبل صيامكم وتقبل قيامكم، والله يحفظكم يا ربي، الله يعطيكم صحتكم نتوما وليداتكم. هادشي اللي كنطلب لكم. يلا خوتي والسلام عليكم. هاد الفيديو درتو وانا مريضه باش نعيد عليكم والله القاسم.